فالاول بالاول، الاول بالثاني. شوف، الثاني هو واشارته بالاول، الثاني هو واشارته بالثاني. تمام، نجي الاول في الاول، 2 في 2 4، جذر 3 في جذر 3 3 بدون جذر. تمام، زائدا الأول في الثاني، 2 في 3 6، جذر 3 في جذر 2 جذر 6. تمام، لأن مختلفات. خلينا نجي لهذا الطرقاع السود، هو وإشارته غالبا ما يخطئون به، سالب 3 جذر 2 في 2 جذر 3، يعني هنا سالب 3 في 2 سالب 6. تمام، جذر 2 في جذر 3 جذر 6. تمام، سالب 3 في 3 سالب 9، مو صح لو لا؟ جذر 2 في جذر 2 2 بدون جذر. واضحة الفكرة؟ تمام. هسه باوع لي، اكو شيء راح ينحذف، هذا يشبه هذا بعكس الإشارة فأحذفه. تمام، بالاعتبار نقصتهم، هذا ناقص هذا، هذا يشبه هذا بعكس الإشارة فأقدر أنقصهم. هنا راح يصير عندي 3 في 4 12 ناقصا 2 في 9 18، فسالب 18 تروح 12، ايش قد تبقى؟ راح تبقى سالب 6. ايش قد بقت؟ سالب 6. فهسه عندي قوسين، طبعا ذني محلل لك اياهن وجايات جاهزات، ما يحتاج تحليل، قبل جاياتك بدون تحليل، شغلتهن سهله. فجيب وصفط، فالاول بالاول، الاول بالثاني، الثاني بالاول، الثاني بالثاني. تمام، جذر 5 في جذر 5 5 بدون جذر، زائدا جذر 5 في جذر 3 راح يصير جذر 15، ناقص جذر 3 في جذر 5 فراح شو يصير؟ جذر 15، سالب جذر 3 في جذر 3 راح يصير سالب 3. تمام، هذا يشبه هذا فنقدر نحذفه، ف5 تروح 3 ايش قد تبقى؟ تبقى 2. تمام، فبقت لي 2.